هذه ولات. السلام عليكم، رانا في واحد المدينة صغيرة يسموها زاندفورت، المدينة هولندية جاية على البحر، هذا المحيط. زاندفورت واسمها هذه المدينة. شحال calme، عجبوني الديار. هذا البحر تاعها، البحر تاعها بارد كبير بصح شوف منهم la plage هذا تاعهم زاندفورت. وشنو واحد الديار فيها، يعني les quartiers تاعها. ديك الدار هذه matériel خشين الله يبارك، راهو داير حاله تبا يعقوب سيد. matériel راهو غير خشين غير، والديار كيف كيف ليك شحال شابين. portail صغير جمراسس داخل الدار من هيه. زاندفور هذه شابة بالبزاف، خلوية. بصح على ما داش ال grillage وطلع الزفور تاع 2 مترات وحط الزيت هنا باش ما يريحولوش عند الدار. ياك حبيبنا مني مخرج ال fauteuil direct. quartier شباب بالبزاف. ياك حبيبنا مخرج ال fauteuil ليها direct في الحوش. الله والله اروع عليك. ال calme، ال calme فيه. ايوي ليك الهدوء يا خويا يا خويا، ليك الهدوء. انا مع العشية de toute façon راهي قريب 9، فاهم الحال بدات تظلم. زويد وما هاد اللغة يا خويا، روح انت وفهمها. روعة. هاي لك دنهاج، دنهاج هي لا هاي دنهاج هذه دخلت على résidence. هاي لك دنهاج امستردام، دنهاج هي لا هاي امستردام معروفة. اخلام هذه مش عارف وين. شو les quartiers شحال شابين. خلوية، خلوية يا اخو، روح. هاي ومني الخلا، مني الخلا ما كاون. في ال virage هنا ثاني كاين ديار شابين في ال virage. صبر تشوف ندور. من خرجت على la ville ما كاون. وانا داخلين في ال quartier الهادئ. الدبابة هذه في باريك فيه يديروا لها شريكي، هي مربوطة على كل حال، بصح تقدر ترفدها وتروح. إنسان يحشم يهدر ويعيط، تالمو كان بزاف تحشم تهدر وتعيط يا صاحبي. إيه تراكتور جرار يا خويا. شوف كيف الدنيا هانية. voilà شحال شابين هايلين. جاردينو. لي دار هكذا انايا، خمس فيلاوات، ما نسحقش طوموبيل، نسحق فيلوات. شوف يا خويا شوف. ما تصورش طوموبيل. وشنو هذا؟ Straat Trosleystraat. روح انت وفهم الهولندية هذه. هذه جولة خفيفة في المدينة، مليحة بزاف، روعة والله غير روعة المدينة. هيا مالا بصحتكم، بقاو على خير، نشوفكم ان شاء الله.